وليكو وين هن. يعني المسؤولين لازم شوي يهتموا minimum بالاشياء، جماعة البيئة، ما بعرف اذا الوزير او البلديات او مين، يعني مش مسموح ابدا ابدا ابدا. دود الصندل صار عنا بقلب البيوت. شوفوا هيدا مثلا على بلكوني انا، وليكو وين هن اجوا على البلكون. بعتذر على بشاعة المشهد، بس انه في minimum، يعني الجرادين عم تجي، الدود عم يجي، please حدا يعمل شيء.